شد ام زوي حينتي بام كابر خلوي جمع انوي وفلوس الداشينوي او قاعد يقمع في مرته شدياو اما ولدتيش ليا رجال الغد ما شافش هو ولد ليا رجال الغابة حاط لها 2 دراهم ديال المسمن الدري غيشد الشهادة غتشهد لي امو في الاول تعطيه مسمن الدري تا هو كيطلع متمن والمشرمل من البلاصة اسمع وانا يا وانا شحال طلعت عليا انا. وانا خرجت جديدة مدوخانه وانا يا وانا قلبت انوي الشيطانه المرا عندي سمعت وانا غادية تجري فرحانة في الدار نسات ليا الكوكوط حرقت بطاطا وجلبانه او راجعه عندي انا كتبين طلقها هلقي ديري ليا المدونة واسمع خوك المدونة قلت لها موانا ولا القاضي الوا معانا هادي عندي عيانه عندك جره وطلق المراة جر امك العكازه عنوض وطلق كاين اللي ضرب بها شهرين قال لي حقتي ما بقاش فيك الزين بانوا لك الاخرين حط لها 5 ملايين ضربهم شي برطمه تولي شاده كريدي احسن منه. كاين اللي عنده وظيفة مزيانه طاح مع المدونة ما تلقوا القاضي تخلى فيها البطانة. كاين اللي شاد شي سعدات القاضي قال له ولد حقوق المراة ديري نفس الخانة حقوق الراجل طلع بوش الفريكو لا ساده هيلاري كلينتون هادي. في الاول جابوا اتصالات دارت لاباس من البنات شوية جابوا ميديتيل قرت الفلوس نهار وليل هو دابا خرجت وانا الدنيا غادية زربانه كاين اللي مراتو غضبانه كاين اللي بنتو زعفانه مخليه المدرسة وهربانه قالت لباها ما قارياش تاعنا مالكي حنانه قالت تعال جيب لي وانا ويمشي يجيب لها وانا مع باها تا هو سيد كاسولي وتسحب لي وانا تخرج بها التمارين لو غتشد بها الباك امشي جاب لها وانا داخله ديال وانا لقات 6 شهور فابور خرجت على سنة فوتت بها واحد السيمانة الصبح تكسله لي في الدار سكرانه ولا مقابله وخمم قلت لها لي قلت لك انا هي اللي ضاربه جوان في الطاولة وتشد لي مديره البنات الحرات يقراو ويحفظوا هي مخلط لها المخ مع الخنونه ايضا مع الصباح مع الرقاج جوانات عاد دخلت المدرسة تلفت اولا تسول في البنات اختي قول لي من مادة عاطينا عاطينك الغلغوله خرجوا لامك على القلقوله اسمع القراية ديال بزاف وكثر انا دار لا مع المعسل ضربتها مع المعسل كيمشي لها العقل يبقى عندها سطل اللي بحالها بحال ديك التلفازه الاولى ديك العادية تدريك الفعل دوزام يحارن على الرباط كاين اللي شاد وريقل على نيتي تسحب لي بلازما هادشي ديك المي.